السلام عليكم مشاهدي قناة صدام العزي. في هذا الفيديو سأكشف لكم أسرار خدع ساحر وصل إلى العالمية بسحره. الساحر الذي حطم كل الأرقام في كل برنامج يظهر فيه، وكل من يرى سحره يصاب بدهشة كبيرة جدا. إنه الساحر الكندي شين ليم، والفائز بجائزة $1,000,000 في برنامج غونتلاينت الأمريكية، والذي يعتبر أبرع وأمهر من استخدم الحيل السحرية في كروت اللعب حتى الآن. وفي هذا الفيديو سأكشف لكم أسرار أشهر 5 حيل وخدع سحرية قام بها هذا الساحر وخدع بها العالم لسنوات طويلة، ومنها خدعة تغيير الكرت بمجرد تمرير يده عليه، وخدعة وضع ورق اللعب في فم المتحدي ثم إخراجها من فم الساحر، وخدعة تحول أوراق اللعب إلى أوراق زجاجية. لكن قبل البدء ضع إعجابك بالفيديو لأرى كم شخص مهتم بكشف خدع هذا الساحر. سنبدأ أولا بكشف الخدع البسيطة، ثم بعدها نقوم بكشف الخدع الأكثر تعقيدا. الخدعة الأولى: خدعة إخفاء القلم. طبعا هذه الخدعة رغم قوتها وانبهار الكثيرين بها، إلا أنها أبسط خدعة بالنسبة للساحر شين ليم، حيث يقوم الساحر بأخذ القلم بيده، وفي حركة سريعة يختفي القلم تماما. فكيف تتم هذه الخدعة؟ في الحقيقة أن سر هذه الخدعة هي في السرعة العالية للساحر، فعندما يقوم الساحر بأخذ القلم يقوم بلفه بشكل أفقي خلف معصم يده بهذا الشكل، وفي نفس اللحظة يقوم بإدخاله في فتحة الجاكيت الخاص به، لتظهر بعدها يد الساحر فارغة تماما. طبعا الخدعة كما قلت لكم تحتاج إلى سرعة عالية لتنفيذها بالشكل الصحيح. الخدعة الثانية: خدعة إخفاء كروت اللعب من داخل العلبة الخاصة بهم. طبعا هذه الخدعة هي جزء من خدع طويلة جدا، ولكنني سأشرح لكم هذا القسم فقط من الخدعة، حيث قام الساحر بوضع أوراق اللعب في العلبة الخاصة بها، ثم قام بوضع هذه العلبة على الطاولة والضغط عليها ليظهر أنها فارغة تماما. سر هذه الخدعة بسيط للغاية، فلو دققتم قليلا ستلاحظوا أن الساحر عندما أعاد أوراق اللعب إلى العلبة قام وبشكل سريع بجر العلبة إلى جسمه، ثم أسقط أوراق اللعب إلى خلف الطاولة بهذا الشكل. طبعا علبة اللعب مفرغة من الأسفل ولا يوجد عليها غطاء، ولهذا عندما كان الساحر يدخل الأوراق إلى هذه العلبة كان يضع أصبعه الصغير في الأسفل، وذلك لكي لا تسقط الأوراق أمام الكاميرا وتنكشف الخدعة. طبعا بعد أن قام بهذه الحركة وتفريغ الأوراق أعاد العلبة إلى وسط الطاولة، ثم قام بالضغط عليها لتظهر للمشاهدين أنها فارغة. الخدعة الثالثة: خدعة تغيير أوراق اللعب إلى أوراق زجاجية في ثواني. أعترف لكم أن هذه الخدعة هي الخدعة التي كنت فعلا مندهش منها، حيث يقوم الساحر بعرض أوراق اللعب على الطاولة، ثم القيام ببعض الخدع حتى يصل إلى هذه الخدعة، حيث يقوم بنثر أوراق اللعب في يده، فإذا بها تتحول إلى أوراق زجاجية في مشهد غريب جدا. فكيف تتم هذه الخدعة؟ في الحقيقة لكشف هذه الخدعة لا نحتاج إلا للقليل من التركيز على تحركات الساحر. فبعد أن قام الساحر بعرض الأوراق على الطاولة وأقنعنا وأقنع الجمهور أنها أوراق لعب عادية، قام بتنفيذ عدة خدع بعد هذه الخطوة، ولكن في لحظة مباغتة وأثناء ما كانت المتحدية منشغلة بالنظر إلى البطاقة التي اختارتها، قام الساحر بإنزال يده تحت الطاولة ليقوم بتغيير الجزء الأمامي من أوراق اللعب بأوراق زجاجية، ولكن الكاميرا هنا أخفت المشهد. ثم بعد ذلك يقوم الساحر بنثر أوراق اللعب في يده، فإذا هي تظهر أوراق زجاجية أمام الجمهور ويصبح في اندهاش كبير جدا. ولكي أؤكد لكم أنه قام باستبدال الأوراق، لاحظوا أنه بعد أن أنهى الخدعة
أدخل يده مرة أخرى تحت الطاولة والأوراق الزجاجية في يده، ولكن بعد ثواني أخرج يده وقد قام باستبدالها بالأوراق الحقيقية. طبعا كاميرا البرنامج كانت تساعد الساحر في إخفاء الكثير جدا من التفاصيل. الخدعة الرابعة، خدعة تحول كرت اللعب إلى كرت فارغ وخروجه من فم الساحر. خدعة جدا قوية ومدهشة، حيث يطلب الساحر من أحد الأشخاص أن يختار ورقة ويضع توقيعه عليها. بعدها يضع الساحر الورقة على الطاولة بهذا الشكل، ثم يأخذها ويرميها على الطاولة. بعدها يخرج دخان من تحت هذا الكرت، فيقوم الساحر بكشفه فيظهر أن الكرت أصبح فارغ تماما. ثم يفاجئ الساحر الجمهور مرة أخرى ويخرج الكرت الذي اختاره المتحدي من فمه. فكيف تمت هذه الخدعة؟ وكيف تحول كرت اللعب إلى كرت فارغ؟ وكيف وصل كرت المتحدي إلى فم الساحر؟ دعوني أشرح لكم الخدعة خطوة بخطوة. أولا، الساحر عندما قام بأخذ ورقة اللعب من الطاولة ورماها على الطاولة مرة أخرى، هو في الحقيقة قام برمي كرت آخر، ولكن بطريقة احترافية جدا، حيث قام بوضع هذا الكرت الذي أخذه أسفل الرزمة الموجودة على يده. وأما الكرت الذي رماه على الطاولة فهو كرت فارغ كان يضعه أعلى الرزمة الموجودة في يده. لاحظوا ودققوا كيف وضع كرت المتحدي في الأسفل ورمى بكرت آخر من الأعلى. بعد هذه الخطوة قام الساحر بأخذ كرت اللعب من أسفل الرزمة وقام بعطفه 4 عطفات خلف أصابع يده بهذا الشكل. بعدها أخفى الساحر هذا الكرت خلف رزمة الكروت، ثم قام بإدخال هذه الرزمة من الكروت إلى فمه، وسحب حينها هذا الكرت إلى داخل فمه بهذا الشكل. بعد ذلك ظهر دخان من تحت الكرت الذي على الطاولة، ليقوم الساحر بقلبه فيظهر أنه أصبح كرت فارغ، لأنه بالطبع قام بتغييره سابقا كما شرحت لكم. ثم بعدها يكمل الساحر خدعته ويخرج كرت المتحدي من فمه، فيصبح الجميع مندهشين مما يروه. طبعا قد يتساءل البعض من أين يأتي هذا الدخان؟ في الحقيقة أن هذا الدخان هو عبارة عن دخان صناعي يستخدمه السحرة فقط لإضافة المزيد من الإثارة والرعب في الخدعة، وقد تكلم عنه الساحر شين ليم في أحد فيديوهاته. الخدعة الخامسة، خدعة تغيير كرت اللعب إلى رزمة من الكروت. وتحول رزمة من الكروت إلى كرت واحد. هذه الخدعة تعتبر أيضا من أقوى خدع الساحر شين ليم، حيث يقوم الساحر بعرض رزمة من الأوراق ثم إعطاء إحداها للمتحدية لوضع بصمتها عليها، ثم بعدها يقوم شين ليم بأخذ هذا الكرت ووضعه تحت رزمة الكروت، وفجأة تختفي الرزمة ويظهر فقط الكرت الذي اختارته الفتاة. ثم يكمل الساحر خدعته ويخرج رزمة أخرى من الكروت ويضعها في يده اليمنى والكرت الآخر في يده اليسرى، وفجأة تتحول الرزمة إلى كرت واحد وهو الكرت الذي اختارته الفتاة، والكرت الذي في يده الأخرى يتحول إلى رزمة كبيرة في مشهد وكأنه فعلا سحر حقيقي. فكيف تمت هذه الخدعة؟ سر الخدعة هنا في الحقيقة هو أن الساحر يمتلك كرت لعب قابل للضغط كالإسفنج، فعندما يقوم بضغطه يصبح كرت واحد، وعندما يقوم بهزه يمتد ويصبح كرزمة من الكروت. ولكن قد يقول البعض ولكننا كنا نرى أن الساحر لديه رزمة من الأوراق الحقيقية وليست إسفنجية. السر هنا يا صديقي ستعرفه عندما تدقق جيدا في تحركات الساحر. فعندما قام الساحر بعرض رزمة الكروت الحقيقية للفتاة واختارت إحدى الكروت، طلب منها أن تعرض هذا الكرت للكاميرا، وفي هذه الأثناء قام الساحر ودون أن ينتبه له أحد بإدخال رزمة الكروت الحقيقية في جاكيته وإخراج الكرت القابل للضغط. لاحظوا. بعدها أخذ الساحر ورقة اللعب من الفتاة وقام بوضعها في الأسفل، وهذا لأنه يعلم أن الكروت التي بيده هي مجرد كروت وهمية وليست كروت حقيقية، ولن يتمكن من إدخال الكرت فيها.
بعد ذلك قام بالضغط بيديه على الكرت الإسفنجي ليلتصق بكرت الفتاة ويظهر للمشاهد أنه كرت واحد. ثم قام بعد ذلك الساحر بإخراج رزمة جديدة من الكروت كانت موجودة على الطاولة، وهنا كان الساحر أكثر إبداعا في خدعته، حيث قام بأخذ الكروت وعرضها بهذا الشكل، وفي حركة سريعة قام بنقل كرت الفتاة من يده اليسرى إلى الكروت التي في يده اليمنى. لاحظوا. وطبعا ترك الكرت الإسفنجي في يده اليسرى كما هو. بعدها قام بهز الكرت الإسفنجي لكي ينتفخ بداخل الإسفنج ويظهر وكأنه رزمة من الكروت، وفي نفس الوقت وبيده الأخرى قام بإخراج كرت اللعب للمشاهد ليظهر أمام المشاهد كرت واحد فقط وتختفي فعلا الرزمة الحقيقية، حيث أخفى الرزمة الحقيقية خلف أصابع يده بهذا الشكل وبطريقة احترافية وسريعة جدا. حقيقة أن كشف خدع هذا الرجل أرهقني وأتعبني جدا، وأعترف يا شين ليم أنك عبقري، فلم أرى إبداعا وسحرا كهذا في حياتي. في الختام، إذا عجبك الفيديو والتحليل فأتمنى الاشتراك في القناة، ولمشاهدة كشف باقي خدع الساحر شين ليم شاهدوا الجزء الثاني، وأخبرنا ما هي الخدعة التي كنت تبحث عن سرها وحقيقتها من بين كل هذه الخدع. شاركنا رأيك في التعليقات.